السلام عليكم شباب، انا رضوان، مرحبا بكم في ال chaîne ديالي. اليوم ان شاء الله غنضربوا احسن traction تنديرو معايا واحسن 10 tractions تنديروهم بزاف، لانهم تيخدموا الجسد مزيان وتيخليو الجسد ديالك مفيني مزيان. الا كنتي مبتدئ انك خصك تحاول ديما تهبط رجليك ضروري، ولا كنتي professionnel، كنتي من النوع الخاطري، من نوع الدراري الوحوشه الابطال، فشوف انت واش تحب دير. المهم هادو غنشارك معكم احسن 10 tractions نديرو، وبلا هضره بزاف وعلى بركة الله. شباب دابا سالينا شي الحركات هادي. حاول مرة مرة تحط راسك بهاد الحركات هادي، ولا شي حركات push-up اخرين ولا traction احسن من هادو فديرهم مرة مرة تحط راسك باش يلاه تزيد، باش يلاه الجسم ديالك ولا ال corps ديالك يتلعب مزيان. وتنساوش ديروا like و subscribe، ونشوفكم في فيديو جاي، والى اللقاء.